وعلي اليوم اتخلص يم رجلها سنة من عجاف بن يعقوب بي. تاج راسي العين البدمع لجلك لختها طفت وبتشفعف رسومك لخت الجقارة بحلقي وتنوع لخت هالسبب نكرانك وفرقاك لي. على راسي حبايب تاج راسي بشريف اسبوع الفراس وانام النذر لولا خاطركم علي. بعد روح الغوالي حبايبي تاج راسي. البذي يعلم ما كمل شطرها ولك حار العشق دندوشه بي. تدوى لقلوبكم. قناة لمسات، قناة لمسات لتوثيق الشعر الشعبي تقدم. العين البدمع لجلك لختها طفت وبتشفعف رسومك لخت الجقارة بحلقي وتنوع لخت هالسبب نكرانك وفرقاك لي. على راسي حبايب تاج راسي صار حبيبي تدلل. العين البدمع لجلك لختها طفت وبتشفعف رسومك لخت الجقارة بحلقي وتنوع لخت هالسبب نكرانك وفرقاك لي. بعد روح الغوالي. بعد ما عجرح قلبي ونامين انتم نير تعرف ونامين بشريف اسبوع الفراس ونام النذر لولا خاطركم علي. بعد روح الغوالي حبايبي تاج راسي. بعد ما عجرح قلبي ونامين انتم نير تعرف ونامين بشريف اسبوع الفراس ونام النذر لولا خاطركم علي. واذا جاي الغرام الليل، اذا جاي الغرام الليل والحوك بسهم شي يفيد غزل الشوق. جنازه ما لقيت الكلف والحوك اللي يجي يكمل الثلث نقلات بي. الله عليكم اذا جاي بعد روح حبيبي تدوى القلب. يلا تمام تدلل تدلل. اذا جاي الغرام الليل والحوك بسهم شي يفيد غزل الشوق. جنازه وما لقيت الكلف والحوك اللي يجي يكمل الثلث نقلات بي. وعليه من صافنا وتركونا على راس بطين اريدن وتركونا. هل شالوا يا عالم وتركونا بخرابه ولا وصلنا الشاذلي. بعد روح، بعد روح الغوالي. ويا لاه الروح يمتى يم رجلها قضت ومن اهل ما حد يم رجلها. وعلى اليوم التخلصه يم رجلها سنه من عجاف بن يعقوب بي. تاج راسي بعد روح له. يا لاه الروح يمتى يم رجلها قضت ومن اهل ما حد يم رجلها. وعلى اليوم التخلصه يم رجلها سنه من عجاف بن يعقوب بي. انا اسكن محافظه ذي قار قضاء البطحاء على توضيح لبدي. تدوي قلبك تاج راسي اخوتي حبايبي تدوي قلبك. اذا تحسبنا قاطع ما تلمنا عسى جروحك تهود. وعلي البطحه بكبرها ما تلمنا منكض راس الخبر ملقاك لي. بعد روح. تاج راسي حبايبي اخوتي. هذا قد ما متهز. اذا تحسبنا قاطع ما تلمنا عسى جروحك تهود. وعلي البطحه بكبرها ما تلمنا منكض راس الخبر ملقاك لي. تدوى لقلوبكم. دمه مو بس دمع جفن تراسيل الك وبدونك اللي ينبض. افز من الفير وانطر تراسل الشمس ترتي وقطعتك ذيك هي. تدوى لقلوبكم. الله عليكم حبايب. بعد روح. اذا بالخيط قلت الجرح يا راف علامة جفن تال الليل. ابنكم يا خلق يا ريف لعب برسوم وجهه وقطع فيه. يمنه ما يغث ينباس منا محب لكن شخص محسوب منه. او علي لو بس تجينا اخبار منا ارد للهزة الكاروك بي. يلحهم ما فرد ساعة على حيته النيم والخاطر عيونه. بزر بطن امه ومزين لحيته العصر وانا الصبح ماشيين بي. نعم. بعد عمره جمال عيونه. يلحهم ما فرد ساعة لحيته النيم والخاطر عيونه. بزر بطن امه ومزين لحيته العصر وانا الصبح ماشيين بي. وحق اللخته شد جربه ورايا دخت والبال شد فكرة ورايا. ام نموت انبالك تقوطر ورايا عيونك تشده الجناز بي. حبيبي تاج الغالي الحبيب بعد سب الغالي. وحق اللخته شد جربه ورايا دخت والبال شد فكرة ام نموت انبالك تقوطر ورايا عيونك تشده الجناز بي. يا رب عطفك تاخر ليش وانا القلب واصل لسابع جار. الخلق تغفى وتنام الليل وانا تغارن موقد ابراهيم بي. الله عليكم الغالي. أمنا مثل دموع الحب يا هلها على وحدة مدللة ومتعب يا هلها. حرت ما بين حاج أهلي النتيجة قبالكم مقطوع بي. الله عليكم حبايبي. أمنا مثلي عالم راح حبل حديثه والنصيب انعقد. وعلم نسمعهم يقولون حبلة انذبح ويحر فيس الطير بي. الله عليكم الغالي. بعد عمرك تدوى لقلوب. هاي شلون ما تدلل السركال ووراها. المثل منه يغيب يتعلش انا لو دل لو سركال تلقى بمكان. تدوى لقلبك. هذا عيد ثاني بس حقه. خلينا بلا وذي احسن. من مثلي عالم راح حبلة حديثه والنصيب انعقد. او عالم نسمعهم يقولون حبلة انذبح ويحر فيس الطير بيه. بعد عمر الغوالي. ارسومك بالفكر يسمر شطرها احترف يا لروح هجرانك شطرها. البذي يعلم ما كمل شطرها ولك حار العشق دندوشه بيه. تدوى لقلوبكم. ايه بعد عمر. ارسومك بالفكر يسمر شطرها احترف يا لروح هجرانك شطرها. البذي يعلم ما كمل شطرها ولك حار العشق دندوشه بيه. بعد عمري. امنا من بالحب واسولف من نيان السبب مو من رحيلك من نيان. خبر وصلك حبيبي من نيان يوسف وانحكى بيعقوب لي. يا سابقنا على حاد النوق عطله خبر والمود ثلث اجدام عطله. مشوا يومين بالدلال عطله الطبق وما دعا العباس فيه. يا سابقنا على حاد النوق عطله خبر والمود ثلث اجدام عطله. كافي بس خليه يوقف. يا سابقنا على حاد النوق عطله خبر والمود ثلث اجدام. مشوا يومين بالدلال عطله الطبق وما دعا العباس فيه. وشكرا لا شكرا على حسن الضيافة يا ممنون.